السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أغدر صلاص والقدرة اللي هي هذه، والكسكاس اللي هو هذا لتحت. نمشيو نشوفوا ديك الكسكاس كيفاش رجع. نديو القصبة ديالنا وبعد نكملوا بها المسيرة ديالنا. الله مازالتي في الماء مزيان. هنا تبارك الله يا الماء. كما كنعرفوا مياه الغابة، مياه الغابة اللي كاينه في تطوان في جماعة الزيتون. هاد الساقية هادي كتوصل لمياه الغابة. هاد الساقية هادي كدوز على كيتان، كدوز على الطور، كدوز على الخروبة، كدوز على الفينكا. الفينكا هي مياه الغابة. وجاه المتابعين ديالنا العزاز غادي نصوروا لهم الكسكس. ما شاء الله. نهود نشوفوا. بسم الله. ما شاء الله. هذا هو الكسكس. هذا فيه واحد الفندق بحال البير هذا. والله الا كنا كنعوموا فيه كنهودوا حتى القاع ديالو تقريبا واحد 8 د المترو ولا 10 د المترو، وكاين اللي كيقدر يوصل حتى 15. والله ما كرهت نعوم قسما بالله الا تشهيت العوم هنايا. وهذه البركة ديالنا هنايا كانت عندنا غير الخبيزه كنا نتهلاو فيها. تصطاد الحوت. القدرة هي هذه، الكسكس هو هذا. هذا الكسكس وهذه القدرة هنايا. هذيك الفوقية عاد زادو، هذه ما محسوباشي، وهذه كانت صغيرة تبارك الله تقدر ترجع دابا هذه. النتيجة ديالنا ما كيتسالاش من الجمالية ديالها. اللي كيزعم يطلع لهنايا يحاول لما يكون كيصطام على الحجر يثبت عليهم، عنده ازهاق ولا شي حاجة. كما قلت لكم هذا الواد هذا ما بقاش يصالح، حتى المنطقة عين الزرقاء كيخووا الواد ديالهم هنايا في هذا الواد هذا، وهذا الخيرات ديال الماء كامل كيضيع، كيبقى مزيان غير تسقي به شي حاجة. ان شاء الله دابا الاصلاحات اللي كاينه على واد الزرقاء غيكونوا الاصلاحات مزيانين، والويدان غادي يتفرقوا على هذا الواد هذا وغيكون مزيان. هذه هي كنا كنسميوها الدار المهجورة. هاد البلاصة هادي كانت واحد الطريطه ديال الماء كاينه هنايا. هاد البلاصة هادي طريطه ديال الماء ما بقاتش هنايا، كلشي تبدل عليا. دابا كنهضر انا على 2002 2003. شوفوا شنو هنايا. انا ما جيتش هنايا كنظن في 2004. هادي الدار مهجورة على المباشر اخوتي، ما وقفت لا كاميرا لا والو. هنايا الشجرة في وسط طالعه.